كيفكم جميعا؟ تمام. هيديك ال session عملنا ال entrance، هيد حضوي ال entrance، طفيته هلا من شوي. okay، هاي ال session حنرسم walls. لنرسم walls رسمت انا new material، sorry، عملت layer، new material. okay، حسميها بس wall mat 1، يعني اول مادة لل walls. طيب، line، انا عادة بقسم اي مبنى عندي ل two materials او three materials حسب ال formation of objects. طيب، لنقول هيدا مطرح أوضة القعدة، يعني حيطان أوضة القعدة هيك عالداير مع حيطان المطبخ عالداير، هودي one first material. okay، وال entrance هون مع الدرج second material. بضل عندي ال bathroom بدي اعمله third material او بدي ضمه لوحدة من هودي ال materials اللي هلا موجودين. هلا لكفي لارسم، انا حكون بحاجة لشغل ال perpendicular مع ال vertex. ليش؟ لحتى لما ارسم هيك يعطيني perpendicular line. انزل perpendicular line، كفي الرسم، close. اكيد انا هون شايل الصح على جنب حد start new shape، وبكفي رسم بكل ال objects. okay، لكن هودي هلا حيطان غرفة القعدة. نرجع ننتقل حيطان ال dining مع المطبخ. هون في استخدم shift، ما كنت عايزها بس كان في استخدم shift ليطلع جالس الخط. طيب، بالنسبة لهودي الحيطان هني أول طابق، حارجع ارسم حيطان تاني طابق اللي هني نفس ال material. okay تمام. طيب، اول شي لنروح للارتفاع. خليني اشغل calculator على جنب. عندي 45 سنتي 3 درجات زائد 3 امتار و30 سنتي ارتفاع الطابق زائد 35 سنتي ال slab، فبيطلع عندي 3 امتار و65. لكن هودي extrude 3 امتار و65. هلا حاعمل مطرح الشبابيك. okay الشبابيك عندي 45 من الارض، هعمل لهم extrude، هقول 45 زائد 90 مثلا 135. okay right click clone copy، شغل absolute mode، ارفعها 45، رجع ارفعها مترين و40 عن الارض. okay نزل extrude لحتى تساويها بالحيط. أو clone 45، نرجع 240، spline attach. رفعناهم attach ورفعناه. تمام، بضل عندي هون مطرح الباب 45، right click clone copy 45 240، شيل ال extrude، رجع كماش هذا ال spline، عمل له attach على rectangle. okay طيب هون extrude قديش هيدا بدنا نطلع فيه extrude؟ قلنا لنقول ارتفاعه هيدا 330 زائد 35 زائد 330 زائد 45، 740. اسمي 30 سنتي 24، لنعتبر 27 ضرب 30 810 ناقص 740، 70 سنتي. okay لكن 330 زائد 70 سنتي نرفعه 400، أو في يزيدون بعد 30 ف 430. هيك بنكون طلعنا لفوق، لفوق السقف. منكفي extrude هلا. طيب 90 من الأرض، clone copy، مترين و40 من الأرض، هلا بنكفي محل الباب. مترين و40 عن الأرض، نعمل attach نحط هيدا. نحطه فوق. هلا بنعمل save، بنكون خلصنا اول جزء من الحيطان. ايه بابا شو؟